شكرا لك. شكرا لك. شكرا لك. شكرا لك. تعالي نرجس. تعالي نرجس. تعالي. تعالي نرجس. تعالي نرجس. تعال. تعالوا. تعالي نرجس. ضعي اللوحة هناك وتعالي. ضعي اللوحة هناك وتعالي. دعي لوحة هناك وتعالي. دعي. دع لوحة هناك. هناك. هنا. وتعالي. ضعي اللوحة هناك وتعالي. اجلسي في المكان الذي تقفين فيه. اجلسي في المكان الذي تقفين فيه. اجلسي في المكان الذي تقفين فيه. اجلسي. اجلسي. اجلس في المكان الذي تقفين. تقفين فيه. اجلسي في المكان الذي تقفين فيه. تقدمنا إلى الأمام ودققنا فيما أفعل. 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 ركزنا بالحجم والفواصل بين أجزاء الوجه. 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 إن معرفة هذه التطابقات مهمة جداً للتدليل على الوجه. إن معرفة هذه التطابقات مهمة جداً للتدليل على الوجه. إن معرفة هذه التطابقات مهمة جدا للتدليل على الوجه. إن معرفة هذه التطابقات مهمة
جدا للتدليل على الوجه. إن معرفة هذه التطابقات مهمة جدا للتدليل على الوجه. ترين من عندك. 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 أجل. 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 شكرا لك. تعالي نرجس. ضعي اللوحة هناك وتعالي. اجلسي في المكان الذي تقفين فيه. تقدمنا إلى الأمام ودققنا فيما أفعل. ركزنا بالحجم والفواصل بين أجزاء الوجه. إن معرفة هذه التطابقات مهمة جدا للتدليل على الوجه. ترين من عندك. أجل.